شوفوا عندنا إيذاء، هذا قد عنوان، يعني واحد يأذي واحد. وعندنا تأذي، يعني واحد يتأذى من شيء عمل واحد. في التأذي رفع ما لا يعلمون عندنا ماكو دليل على أن التأذي يوجب الحرمة على شخص الآخر يتأذى منه. في الإيذاء دليل عندنا لا تؤذى من أحد غير. أما التأذي يعني إذا واحد يفتح خباز في المحل أكو، واحد هم يفتح خباز في نفس المحل، ما يريد يأذي ذاك، أما طبيعي ذاك يتأذى لأن مشتريه أقل يصير في ارتكاز المتشرع، هذا حرام.